شيخ الأندية التونسية الترجي التونسي غادي ياخذ مباراة دور الثمن نهائي كأس تونس أمام المضيف ديالو فريق النجم المتلوي. مباراة اللي ما غاديش تكون سهلة، مباراة غادي تكون قوية بين الفريقين. ففريق الترجي التونسي عنده آمال ديال هذا الموسم هو بطولة كأس تونس. نتمنوا لهم الحظ الموفق في هذه المباراة اللي غادي يستقبلها فريق النجم المتلاوي على الملعب البلدي، وغادي تكون المباراة مع 3:30 ديال العشية بتوقيت تونس، وغادي تكون منقولة كالعادة على قناة الوطنية واحد وأيضا عبر منصة ديوان. فنتمنوا الحظ الموفق لفريقنا الترجي التونسي الفوز في المباراة والذهاب إلى دور ربع نهائي كأس تونس. هذا ما كان في الفيديو الأصدقاء، ما تنساوش like، اشتركوا في القناة وبارطاجيو مع الأصدقاء ديالكم. نتلاقاو إن شاء الله في فيديو جديد. السلام عليكم.